شخير هون قلب فاضي، شخير يكون صوت اللي بيكون صوت أرجيلة. شو سببه؟ شخير يعني أرجيلة أو غير أرجيلة، سببه يكون يصير تضيق البلعوم الأنفي. هلا ممكن واحد بعد إذا شغل تعب كتير، إرهاق شغل شديد وتعب كتير، ويجي وقت بينام بصير ارتخاء بالبلعوم الأنفي وبطلع صوت الشخير. هذا سبب تاني البدانة السمنة بتسبب تراكم شحوم، بتضيق البلعوم الأنفي، بتعطي شخير. كمان في عندك إذا في زوائد لحمية، ضخامة الوزن كمان بتسوي تضيق بالبلعوم الأنفي. ووضعية النوم، يعني إذا المخدة عالية، إذا كان واحد نايم مثلا مخدة عالية بهالشكل عم بتتني رقبته لقدام ويصير الدقن لتحت، هذا بتسوي تضيق بالبلعوم الأنفي، كمان بتعمل شخير. فبيلزموا مخدة بهالشكل يكون حط رقبته يكون إلى انحناء، وحط رقبته لورا. مخدة طبية خاصة، في مخدات خاصة للشخير ممكن تساعد يعني تخفف شوي. وإذا في بدائل سمنة لازم